السلام عليكم، معكم أسماء على قناة أسرار وحية لجهاز الامتحانات. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا فيديو جديد على les amortissements بالنسبة ل mode constant ديال un matériel ولا واحد l'immobilisation تشرات، ماشي في ال début ديال العام mais plutôt تشرات في النص ديال العام ولا في الشهر 3 شهور الاخرى ولا 9 شهور الاولى في العام فاش تشرا هاد l'immobilisation. Donc on va prendre un petit exemple. Donc هنايا كيف ما déjà شفنا حنايا في الفيديو اللي كان قبل، كنا حنا حسبنا بان la valeur d'entrée ديال l'immobilisation كانت واحد 120 الف درهم، la durée كانت 5 سنين، le taux كان عندنا 20% و le mode كان عندنا constant. وبالنسبه غير la différence اللي عندنا حنايا في هذا le cas هذا غير que ان la date d'acquisition راها عندنا في le 18 4 2007. Donc غادي نبداو نعمرو داك le tableau اللي عندنا. كيف ما تنعرفوا ان حنا وقتاش تشرات لينا في le 18 4 2007، يعني ان في 2007 شحال من mois خدمات ليا؟ خدمات ليا شهر 4، شهر 5، شهر 6، شهر 7، 8، 9، 10، 11، 12، c'est-à-dire 9 mois. Donc هنا في 2007 خدمات ليا 9 mois. 9 mois. Donc كي درت انا تجيت حسبتها، هي غادي نحسبها بصباعي ولا غادي ندير العام شحال عندنا فيه من شهر؟ عندنا فيه 12 شهر. Donc غنشدو 12، غادي نقصو منه شحال من شهر حنا خدمنا فيه، شحال من شهر تعطى لينا، حيت هنا تعطى لينا le mois 4. Donc غادي نديرو ناقص 4 وغادي نزيدو 1 باش تعطيني 9 mois. Au cas où في le cas si انا la marchandise شريتها مثلا في le 18 7، هذا cas واحد اخر، 18 7 2007. Donc كي غادي نديرو تنحسبوها، تنشدو ديما 12 حيت عندنا حنا في العام عندنا فيه 12، غنقصو منو هاد le mois هذا اللي تعطى لينا حنايا. Le mois اللي تعطى لينا هنايا هو 7، donc moins 7 وغادي نزيد 1، غتعطيني هي 6 mois، غتعطيني هي 6 mois. هي اللي حسبناها بيدينا 7، 8، 9، 10، 11، 12. Donc بحال هكا هذه هي كيفاش غنخدموها. Donc دابا غادي ندوزو. Donc شنو اللي قلنا؟ قلنا عندنا 2008، 2009، 2010، 2011. هنا الا شدينا 2008، 2009، 2010 و 2011 عندنا فيها 4 سنين، يعني عندي 4 سنين و9 شهور في 2007. شحال خصها باش تكمل ليا 5 سنين؟ خصها 3 شهور في 2012. Donc هنا في 2012 انا غادي نخدم غير ب3 شهور. Donc هنا 2012 عندي فيها غير 3 mois. Donc شحال انا la durée de vie ديالي اللي عندي؟ كيف ما قلت لكم، la durée de vie عندي انا هي 5 سنين. ها هي جينا باش نحسبوها، ها هي العام الاول، ها هو العام الاول، ها الكماله ديالته، ها هي عام، 9 و3 تتعطيني 12 شهر. Donc ها هي عام، donc 2008، 2009، 2010، 2011. Donc هنا la valeur d'entrée شحال عندي؟ عندي 120 000، 120 000 اللي هم بثلاثة بهم. Donc هنا بثلاثة بهم، la valeur d'entrée عندنا هي 120 000. Contrôle V. مزيان. كيفاش نجيو تنحسبوا l'annuité، l'amortissement؟ كيفاش تحسب ولا l'annuité؟ حيت l'amortissement هي l'annuité. Comment on calcule l'amortissement؟ Donc l'amortissement se calcule بهاد la manière هادي. Contrôle V. Donc هنا بالنسبه للعام الاول، هاهي بالنسبه amortissement 2007، كي غادي ندير تنحسبو؟ اش يساوي ليا؟ هي 120 000 حيت la valeur d'entrée، غنضربها في le taux اللي هو 0.2، وغادي نضربها شحال من mois عندي؟ عندي هنايا ال M اللي عندي 9 على 12، donc divisé sur 12 على 12 غتعطيني هي 18 000. Donc غادي تعطيني هي 18 000. غادي نحسبو ديال ديال 2007، ديال 2008 plutôt، سمحوا لي، ديال 2008. ولكن avant tout ça بلاتي نكبر غير باش تكون باينة واضحة لكم. Donc هنا بالنسبة ل 2008 خدمت لينا 12 شهر. Donc هنا l'amortissement ديال 2008، donc amortissement 2008 تساوي ليا l'amortissement ديال 2009 تساوي ليا l'amortissement ديال 2010 تساوي ليا l'amortissement ديال 2011. حيت هنا ال M عندي غتكون عندي هي 12. Donc شنو هي la valeur d'entrée؟ La valeur d'entrée هي 120 000 كيف ما حنا عرفناها، هي 120 000. فاش غنضربوها ب0.2 حيت le taux d'amortissement عندي فيه c'est 20%. 20% هي 20 مقسومة على 100 اللي غتعطيني 0.2 مضروبة فاش في ال M. ال M شحال عندي انا بالنسبة ل 2008، 2009 و 2010 و 2011؟ عندي خدمت ليا شهر، خدمت ليا عام كامل، c'est-à-dire 12 sur 12. Donc غتعطيني هي 24 000. Donc l'amortissement بالنسبة ل 2008 و 2009 و 2010 و 2011 هي 24 000 درهم. Donc هنا غادي نشد هادي donc هادي تتساوي ليا 24 000 درهم. C contrôle V. Donc هنا حتى هي 24 000 درهم، وهنا حتى هي 24 000 درهم. مزيان. دابا غادي نمشيو نحسبو l'amortissement ديال 2012. 2012 ما خدمتش ليا عام كامل، خدمت ليا غير 3 سنين، donc غير 3 mois plutôt، سمحوا ليا. Donc هنا خدمت ليا غير 3 mois. مزيان. Donc غادي نشد la formule ديالي. Donc هنا غادي نجي نكتب هنايا l'amortissement. Donc l'amortissement ديال شنو؟ ديال 2012 شنو هو؟ هي la formule كيف ما حنا تنعرفوها، هي 120 000 تساوي 120 000 غنضربها في 0.2 وغادي نضربها في 3 وغادي نقسمها على 12 est égal à quoi؟ Est égal à 6000. Donc هنا غادي نجي نكتب هنايا 6000. حنا الا شدينا 18 000 وزدناها على 6000 شحال غادي تعطيني؟ خاصها تعطيني 24 000. هاهي حنا غنشدو 18 000 غادي نزيدو عليها 6000، 6000 درهم، عطاتني 24 000 درهم. هي هذه l'annuité ديال العام. Donc غادي نجيو نشوفو دابا ال cumul d'amortissement. كيف ما قلت لكم اي immobilisation العام الاول ديالها l'annuité تتساوي ال cumul d'amortissement. Donc هنا في العام الاول ديالتي عندي 18 000 درهم. Donc هنا في 2008 هي شحال؟ هو l'amortissement اللي كان عندي في 2000 و ال cumul d'amortissement اللي كان عندي في 2007 اللي كانت 18 000 درهم، غادي نزيد عليها l'amortissement ديال هذا العام هذا اللي هي 24 000 درهم. هنا عاوتاني ال cumul d'amortissement ديال 2009 هو ال cumul d'amortissement اللي كان عندي في 2008، وخصني نزيد عليه l'amortissement ديال هذا العام هذا اللي هو شحال؟ اللي هو 24 000 درهم. عاوتاني بالنسبة لل cumul d'amortissement ديال 2010، هو ال cumul d'amortissement اللي كان عندي في 2009، غادي نزيد عليه شحال؟ غادي نزيد عليه l'amortissement ديال هذا العام هذا اللي هو 24000 درهم، ها هو. donc عاوتاني ال cumul d'amortissement ديال 2011 هو ال cumul d'amortissement اللي كانت عندي في 2010، غادي نزيد عليه l'amortissement اللي عندي في هذا العام هذا اللي هو 24000 درهم، تعطيني 114000. وهنايا غادي نشد ال cumul d'amortissement ديال 2011 اللي هي 114000، غادي نزيدها على شحال؟ على 6000، هذا l'amortissement اللي عندي هذا العام هذا، donc هي غتعطيني 120000. شفتوا؟ ها هو ال cumul d'amortissement ديال اخر عام عندي كيساوي لي la valeur d'entrée. donc ce qui fait انني انا التمرين ديالي عندي صحيح، les cumuls عندي صحاح. donc comment on calcule la VNA؟ كيفاش تتحسب la VNA؟ la VNA تتحسب هي la valeur d'entrée اللي هي 120000، غادي نقص منها شنو؟ غنقص منها ال cumul d'amortissement، ها هو ديال العام الاول. عاوتاني بالنسبة للعام الثاني هي شحال؟ هي ال VE، غنقص منها ال cumul d'amortissement اللي عندي في 2008 اللي هي عندي 42000 درهم. donc هنا عاوتاني غادي نشد، بغيت la VNA ديال 2009، هي ال VE اللي هي 120000 درهم، غادي نقص منها ال cumul d'amortissement ديال 2009، حيت بغيت انا نعرف ال VNA ديال 2009 شحال عندي. عندك ال VNA ديال 2010 هي شحال؟ هي ال VE اللي هي 120000، غنقص منها ال cumul d'amortissement اللي عندي في 2010. عاوتاني بغينا ال VNA ديال 2011 هي شحال؟ هي ال VE، غادي نقص منها شحال؟ غنقص منها 114000 cumul d'amortissement اللي عندي في 2011. وهنايا غادي نشوف هو ال VE شحال غنقص منها؟ غنقص منها ال cumul d'amortissement ديالها اللي خصو يخرج ليا هنايا صفر. سمحوا لي، هنا راه c'est صفر، هادي ناقص 120000 cumul d'amortissement c'est صفر. donc هنا تحقق ليا بان الشرط هنا عندي فيه صفر. بهكا غنكون ساليت هاد الطابلو هذا، هاد la partie هادي ديال le mode constant. وان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نشوفوا هذا le mode dégressif. le mode dégressif، اول حاجة خصكم تكونوا نتوما ضابطين le mode constant باش انني نزيد نتعمق معكم au niveau ديال dégressif، حيت ال dégressif فيه واحد l'ensemble ديال les calculs. mais malgré كاع داك الصعوبيه اللي فيه، ولكن واخا هكاك راها c'est يعني الا تبعتو التعاليم، les astuces اللي تنعطيكم، غيجيكم ساهل. donc هنايا صفر. وبغيت نقرا ندير معكم كيفاش تبقاو تقراو هاد الطابلو هذا. فاش مثلا هنا فاش يجيو تيقولوا لكم مثلا عطيني l'amortissement، مثلا شحال هي l'amortissement ديال 2011؟ l'amortissement ديال 2011 راه هي 24000. مناش مشيت l'annuité في 2011، ها كيف بحال هكا، ها قالوا لكم عطوني l'amortissement ديال 2011 باش تلقاو الطابلو، ها هي 2011. شنو بغيتي؟ بغيتي l'amortissement ديالها، ها هي. donc l'amortissement ديالها هي l'annuité هي 124000. بغيتي ال cumul d'amortissement ديال 2010 هي 90000 درهم، ها هي تتمشي l'exercice اللي عندك نتايا، هي اني عندي انا هنا في 2010 وبغيتي ال cumul d'amortissement هي هذه، ها هي 90000 درهم. هكا تتقرا ال tableau. donc نتمنى انني نكون وصلت لكم الفكرة وشرحت لكم l'amortissement بواحد الطريقة اللي هي بسيطه. وكيف ما قلت لكم نتلاقاو في فيديو جاي جديد ان شاء الله نديرو فيه ال dégressif. نتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله.